يعني افهم من كلامك استاذ وائل 2015 راح يكون اقليم البصرة. ونضيف هيفاء الحسيني كمديره وزيره اعلام في اقليم البصرة. شكرا جزيلا، ان شاء الله الله يحقق خدمة للمواطن العراقي.